على بالي دخلتوا كامل على الفيديو هنا باش تشوفوا واش هو الحاجة اللي تخلي لكم الماعن تاعكم ديما يشعلوا ويبرقوا كي الفضة. صدقوني حباباتي، الوصفة اللي جبتها لكم هذه بدون منازع راح تخلي لكم نتيجة هايلة على الماعن تاعكم. والفيديو تاعنا تاع نهار اليوم جبت لكم الحاجة اللي تحبوها بزاف اللي هي المشتريات. فرحت بهم البنات بزاف وحبيت نشارك معكم هذه الفرحة. وكاين تاني في الفيديو تاعنا وصفه اللي يحبوها ناس الشرق بزاف بزاف، القناويه يا البنات. شكون ما يحبش القناويه بهذيك الكسيره خميره؟ الله الله. صباح الخير عليكم حباباتي. اليوم بديت لكم فيديو هكا باه تبقاو معايا وتبقاو تتبعوا الفيديو للاخر هكذا باش تشوفوا معايا حوايج بزاف حنديروهم. وخير الكلام نبداو به حباباتي، والصلاة والسلام على خير الانام سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة، عليه افضل الصلاة والسلام يا حبيبي يا رسول الله. اللي راهم قلقينها ماعنها وما قدرش تنحي منهم هذاك الوسخ وهذاك الشيء كامل، ما عليها غير تدخل على الفيديو اللي حنحط لكم الرابط تاعو يعني من تحت في صندوق الوصف. واخواتاتي اليوم راح نبدا معكم على ال cuisinière تاعي والماعن حنخليه لكم فيديو كامل لانه حيجي شوية مطول. كما تشوفوا البنات لهنايا الكوان نتاعي ديما يشعلوا هكا، وديما في التعاليق يقولوا لي ال cuisinière تاعك راهي ديما تشعل هكا. البنات هذه هي الخلطة اللي راني نديرها. وحباباتي قبل ما نبداو في الخلطة تاعنا شوفوا حبيت نقول لكم باللي الجديد حبوه القديم لا تفرط فيه. البنات انا عندي هذه جديدة تاع l'électricité وكل شيء، يعني كنت نمشي بها ومن بعد نحيتها يعني قلقتني. شوفوا البنات راني منحيت لها l'installation. وهنا حباباتي حبيت ديما نستحفظ على ال cuisinière تاعي هذه القديمة، ما كانش كيما الحاجة القديمة كي تستحفظي عليها. واكيد حباباتي اني كنت نستعمل لها هذا pink هذا ال rose، هذه العجينة هذه تاني رايعه بزاف، هي شوية غالية لانه تاع l'importation، بصح حباباتي كي تحبي باش ديري خلطه ما عليك غير بالخلطه هذه اللي راح تعوض لك هذه تاع الخارج. حباباتي شوفوا زي ما انا حطيت ربيت شوية صابون، حطيت عليه شوية ايزيس وتحطي ال dentifrice. المكون تاعنا البنات لهنايا هو ال dentifrice والخميره تاع الخبز. البنات هذه ماهيش كيميائية، خلط كل شيء على بعضها كما تشوفوا هكذا، ونحط ميها دافيه وندير الرغوه بالمغرف، نبقى نخلط حتى تولي لي كما تشوفوا هكا كيما سلايم تاع الولاد البنات اللي يلعبوا بها. وتشوفوا تعطينا واحد التبريقه في الاواني تاعنا البنات، يعني كاش ما عندك ماعون كامل مسخ ولا فيه هذاك الوسخ اللي jamais تصوري انه يتنحى لك، حباباتي الخلطة هذه حتقضي لك عليه. كما قلت لكم انا درت الماعن تاعي كامل وحطيت لكم فيديو مطول، يعني حنحط لكم الرابط كما قلت لكم. شوفوا الرغوه هذه البنات، واهم حاجة البنات شوفوا كي تابليكيها هنايا خليها تنشف. وهكا حباباتي حتعقبي على الماعنات تاعك كامل. كما قلت لكم انا في النهار هذا راني جبت كل شيء عقبت عليه بالرغوه هذه. صدقوني بعد الفيديو هذا البنات اللي جبت الماعن كيما هكا كامل، يعني انا ماشي ديما نديرهم هكا، راني ندير خطره خطرتين في الشهر، يعني كي نشوفهم دبغوا وفزدوا بزاف. يعني وحنا كما تعرفونا ديما لازمنا نصوروا، لازم يكونوا معنا نضاف ولازم يكونوا ديما معنا جدد. ونغتنم الفرصة هنايا البنات ونرد على واحد التعليق اللي قالته لي واحد الاخت، قالت لي علاه حتى تخلي ماعنك يتكسروا ولا تخليهم حتى يقدموا، وعلاه ما تصدقيهمش وعلاه ما تمديهمش. حبيبتي انا لهنايا راني نمد حوايج كي نعود ما نحتاجهمش، نشوف واحد محتاج ولا نشوف واحد يهضر قدامي على حاجة باللي ناقصته وانا عندي بزاف، راني يا البنات راني نمد هذيك الحاجة، لكن ما نمدهاش راهي مهريه ولا مكسرة وتكون خامجه بزاف، نمد غير الحاجة اللي نرضاها باش نحكمها لنفسي ونشوف روحي كرهت منها راني نمدها. شفتوا حباباتي هذاك le tour كامل اللي يجي بالابيض هذاك كانت فيه هذيك الصفوره وهذيك الوسخ كامل راهي تنحات. هكا نكونوا كملنا مع المقله تاعنا كيما تشوفوا هذوك الخطوط كامل البنات، juste نحيهم ب cure-dent برك كدا يتنحى كلشي. هنا البنات ما حبيتش نكثر عليها بزاف باش ما يروح لهاش، كيما تشوفوا هذاك الطرف يعني تكثري هكا شوية راح يروح لك هذيك الصبغه تاع المقله تاعك، يعني ما تفزديهاش. بعد تاع les couleurs هادو البنات صعاب شوية الغسيل، تقدري غير تغسلي البلاصة وتنظفي البلاصة هذه اللي منين الدراع ومنين الكاع تاعها. جبت الكوينان كيما هكا والخلطه اللي بقات راح نروح نغطسهم كامل فيها البنات. هنايا نحطهم كامل كيما تشوفوا هنايا طليهم كامل، يعني كل بلاصة خلي يوصلها ال produit هكذا. حباباتي كيما تشوفوا هي التفاعل تاعها ومازال برك شوفوا تولي كيما قلت لكم كيما سلايم يلعبوا بها الاولاد. والبنات هذوك القعر اللي تجي فيهم ال briquet هذيك تاع ال cuisinière، هذوك البنات هما اللي يتراكم فيهم بزاف ويحكم فيهم الوسخ يعني الزيت والشي اللي يسيح كامل على ال cuisinière يلصق تما، ومع الوقت تبقى يطيب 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 يعني وتسهي عليهم شوية راح يتجبر فيهم يعني الوسخ تما بشكل رهيب. هكا البنات شوفوا لهنايا بعد ما خليتهم يبس عليهم كل شيء. غير ديري بصبعك هكا برك حتشوفي الوسخ كيفاه يطير. شوفوا البنات كيفاه يطير، علاه؟ لانه الخميره هذيك وهذاك ال dentifrice راهو نفخوا البلاصة، يعني كيما المفعول تاعهم في المادة اللي نخدموا بها، يعني dentifrice على السنين ولا الخميره في الخبز، يعني نفس الشيء. نحطوا ميها سخونة هكا وبدا يحكي بالخزم تاعك حباباتي. هنايا ما تحتاجي لا حديد لا والو حباباتي. هنايا شوفوا زيما غير juste تقيسي بصبعك برك هكذا يطير لك كلشي، يعني même البلاصة اللي ما تلحقيهاش هاد ال produit هذه وهاد الخلطة هذه. شوفوا البنات كيفاه يطير كل شيء بكل سهولة. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفة كاملة غدوه، تحطوا كل ما عندكم وتغسلوهم البنات، لانه حباباتي الحوايج تاع الكوزينة كامل، يعني الماعن تاعك كامل هما الوجه الحقيقي تاع النظافة تاع المراة. كانت ميمتي ربي يرحمها ديما تقول خليو ما عندكم ديما كي الفضة، ما تخليوش الحراير يضحكوا عليكم. حباباتي هاد الخلطة كون ما جربتهاش وما شفتهاش يعني راهي صالحه 100%، ما نشاركهاش معكم. وللعلم البنات الخزم تاعي لهنايا راني غسلت به الماعن كامل، يعني خليت الكوانن هما الاخرين. وكما تشوفوا حباباتي يعني ماهوش حرش بزاف، كما تشوفوا ضربه زوج يتنحى كل شيء. حباباتي لهنا حبيت نهضر لكم في واحد الموضوع ثاني. لهنايا التفاعل بزاف يعني على القناة تاعي راهو قليل بزاف، يعني لهنايا تدخلوا تشاهدوا الفيديو ما ديروش like وما ديروش هذاك الاشتراك هكا البنات. يعني انا التعب تاعي في القناة ويعني وحبيتها ديما تكبر بيكم وتكبر على جالكم البنات، هكا بنستفيدوا من بعضنا. يعني انا كيما نفيدكم بحوايج نتوما تاني راكم تفيدوني بحوايج. هنايا ما تنسايش حبيبتي كل وحده وصلت لهذا الحد من المشاهدة، ما تنسايش حبيبتي هذاك ال like، ما تنسايش الاشتراك، فعلي الجرس باش يصلك كل جديد. يعني حاجة اللي نحطها جديدة كامل راهي توصلكم. وعندي في القناة تاعي الكثير من الوصفات البنات هنا ولا في قناتي الثانية. المهم لهنا نسحق بزاف البنات توقفوا معايا وتدعموني هكذا باش نكمل في القناة تاعي. ودوما دوما البنات نقول لكم القناة تاعي راهي تاعنا كامل، يعني مع بعضنا رانا نشاركوا مع بعضنا كل شيء. كيما نتوما تهضروا في التعاليق انا راني نهضر معكم هكا، بصح راني نرد على التعاليق تاعكم كامل، سواء كانت بس سلبية ولا كانت ايجابية، راني نتفاعل معكم بكل اريحية البنات، لانكم انتم عائلتي الثانية. هكا حبيباتي شوفوا كملت مع الكوانن كامل رديتهم كما قلت لكم هكذا كي الفضة. وديما ال cuisinière تاعي لازم نخليها جديدة ونظيفه ونقيه. وهادو هما الماعن كامل اللي جبتهم يا البنات، يعني ودرت فيهم رايي بالخلطه هذه. حتى هاد المقليه البنات كانت طليه ونحيتها، شوفوا زيما حتى الصبغه تاعها على le tour كامل راني نحيتها لها. حاجة اخرى حتخليها لك هاد ال produit هذا البنات اللي خدمناه مع بعضنا، يديك البنات يوليو رطب كيما تاع les bébés. هنايا ما تحتاجي لا les gants لا والو، يعني ابداي اخدمي. انا قبل ما نبدا نخدم في الماعن تاعي غطست يديا في هذاك ال produit هذاك كامل ومسحت يديا البنات ولاو لي رطب، تقول درتي une crème غالية ولا درتي مقشر. شوفوا البنات يديك كيفاه يرجعوا كي تخلصي الخدمة، يعني حتنالي حاجة اخرى انه يديك يوليو بنعومه الاطفال. هكا حباباتي نكونوا كملنا من الكوزينة تاعنا، نروحوا مع بعضنا نعتلكم واش وصلني اليوم، ال colis اللي وصلني اليوم والمشتريات اللي وصلتني اليوم. وشوفوا هذا النهار يا البنات صبت واحد النو، واش نقول لكم، الريحة الدنيا هنايا. شوفوا حباباتي حتى من livreur اللي وصل لنا وجاب لنا الحوايج تاعنا، يعني بالسيف خرجت باش رحت جبت من عنده الحوايج. حاجة اخرى البنات اللي قالوا لي كي تكسر لي هذاك البلاطو هذاك تاع الزجاج انه ماهوش عين انت اللي كسرتي ولا ديك الحاجة اللي قدرها ربي البنات صرات تكسر دفعت بلا. وهكا البنات نرجعوا للركن تاعنا ديما اللي تحبوه وتشتي وتشوفوه اللي هو ركن المشتريات. خواتاتي هادو ماهمش تاعي، راهم تاع بنتي الكبيرة، وحبيت نشاركهم برك معاكم لانه على بالي باللي كاين بنوتات صغارات من تاج بنتي يحبوا الحوايج هادو. حبيت نشارك معاكم ونفرحكم ونعتلكم حويجات بالساس تقدروا تشريوهم وانتم مرتاحين. حباباتي لهنايا هاد ال pack هذا تاع الريحة Yves Saint Laurent لهنايا كما تشوفوا البنات يجي complet مع بعضه، فيه لهنا fond de teint poudre، وفيه deux rouges à lèvres، وفيه أربعة تاع les parfums Yves Saint Laurent، يعني تاع المواسم كامل، يعني تاع الصيف تاع الربيع تاع نعرفوا باللي les parfums هادو كل موسم وعنده الريحة تاعو، عنده l'odeur تاعو. دركا بنوتاتي حنعت لكم كل حاجة وحدها. شوفوا ال fond de teint تاعو لهنايا تجي fixée بزاف في البلاصة البنات لهنا، يعني صعوبة باش تنحيها. وهذه البنات راهي d'origine، يعني حاجة d'origine. شوفوا زيماه لهنايا بودغ، تصويره شوية لهنا البنات جات شوية floue. انا البنات راني نصور لكم والدنيا راح تتهز برا، يعني واحد الريح ما تصوروش كيفاه، والنوم دايرة حاله. نكملوا مع المشتريات تاعنا. Les couleurs البنات يهبلوا، واحد في l'orange clair، واحد في ال grenat. يعني قلت لكم لهنايا ال pack هذا يجي فيه حاجة للصيف وحاجه للشتاء. و les parfums البنات اللي هنا، انا كنت commandينا واحد ال pack هكا تاني ما عنده واحد la page هكا البنات. باش نقول لكم، يعني الريحة مش مليحة خلاص البنات، لانه كانت السعر تاعو كان رخيص. كي حلينا حباباتي وشمينا les parfums، l'odeur تاعهم ما عجبتناش خلاص. يعني حدزونا هكا collection كاملة بصح ما عجبتناش. زدنا commandينا يعني هذا البنات لهنا، les parfums لهنايا راهي d'origine، ريحتها ما شاء الله. زيدوا حباباتي commandات هاد ال sac هذا. كما تعرفوا كانت déjà شرات sabot ولا بشماق هكذا، شراتو في ال rose، لحقت له هاد ال sac تاعو هذا. والماركه هذه كما تعرفوها البنات كل Louis Vuitton راهي مليحة و qualité مليح. والبنات هنايا الاسعار اكيد حنخليها لكم في صندوق الوصف هكا باش نكونوا واضحين في كل حاجه، même la page البنات لكان تحبوا نخليها لكم نخليها لكم. المهم حباباتي، كلشي لهنايا راهو d'origine، كلشي بلا garantie كما تشوفوا. هكذا نكون شاركت معكم زوج حويجات. ما نزيدش البنات نحط لكم حوايج بزاف هكا باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف. حباباتي، لهنايا النو مازالت تصب، راح نروح ندير عشايا وراح نديرو مع بعضنا اليوم الوصفة اللي راهي البنات له الناس الشرق الكل يموتوا عليها، وكاين بزاف بزاف اللي طلبوها مني. شوفوا حباباتي لهنايا النو، ديتكم la chambre منيكا باه تشوفوا راهي مازالت دايرة حاله. اللهم غيثا نافعا يا رب. شوفوا حباباتي لهنا رحنا الكوزينة مع بعضنا، نبداو على العشاء تاعنا، نخمو نديرو جلبانه ولا نديرو قناويه. Alors كي سقسيتهم قالوا لي كل ديري لنا قناويه باللحم، لانه الجلبانه يشتيوها بالدجاج. Alors راح نحبسوا الجلبانه ونديرو القناويه. البنات تاني حطيت لهنايا بليت الخميره تاعي كيما تشوفوا. Le temps اللي رحت نعت لكم الحويجات لهنا، déjà حطيت الخميره تاعي لهنايا تطلع، وكسرت لها الخمور هنايا البنات وطيبتها وكملتها باش حطيت نصبت القناويه تاعي. شوفوا البنات الكسرة تاني حنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. يعني كسره تجي خفيفه، تجي ريشه قطن اسفنجيه، ما عندي ما نقول لكم يا البنات. يعني الكسرة تاعي مانيش نشكر في روحي، بصح الكسرة الخميره هنا يعني البنات واحد ما يطيرها لي في الكسره. راهي ميمتي ربي يرحمها كانت كي ديرها كي القطن. و normalement البنات الوصفة تاعي كامل راني هزيتهم على ميمتي ربي يرحمها وعلى اختي ربي يرحمهم ان شاء الله ويجعلهم سيدات من سيدات الجنة يا رب. ناس الشرق يديروا القناويه باللحم الخروف. حطيت الطريفات تاع اللحم تاعي، حطيت عليهم بصله، الطماطم مقطعه كما تشوفوا، نقلي بالزبده والزيت، وهنا الملح وفلفل الكحل البنات، هذا مكان. والقناويه هنا البنات ما لقيتش هذيك جديده، راني جبتها ال congélation كيما تشوفوا البنات. حطيت البرمة تاعي تتقلى على نار هاديه. ديما نقول لكم تقلي على نار هادية راهي تجيب لكم الماكلة تاعكم بنه عظيمه. هنا كيما تشوفوا كلشي راهو يتقلى، وحطيته même temps لهنايا الزيت البنات. لهنا باش ما تكوني مطمئنة وباش تكوني مرتاحة في القناويه تاعك تاع ال congélation، زيدي عاودي قشريها وبرشيها شوية ونحي لها هذاك القرموع وشليها مليحة البنات، وحطيها سقطريها مليح، يعني خليها تقطر لك مليح، ولا حطيها في صرفيطه تنشف لك هكا ولا papier essuie-tout. بعد ما تقطر لك مليح تحطي كما قلت لكم الزيت هكذا وتبداي تشحطي فيها. نبداو نشحطوها كما نشحطوا الزليق البنات، يعني نفس العملية كيف كيف، شحطوها كامل حتى تدي هاد اللون هذا اللي تشوفوا فيها، ونزيدو نحطوها في ال papier essuie-tout تقطر لنا من هذاك الزيت كامل. وهكا البنات المرقه تاعي مرقت وطاب لي اللحم تاعي، نروح نصفيه. وهذيك المرقه يا البنات نروح نعقب عليها بال mixeur، نعقب عليها نخليها تولي مرقه ثقيلة وخاطره. الكسيره تاعنا واجده، العشاء تاعنا واجد كما تشوفوا. الشيء اللي كتب ربي نحطوه ديما ونزهيو الطابله تاعنا. هذه هي الكسيره تاعنا البنات، يعني جاتنا ما شاء الله، تجي البنات كسره ولا اروع. يعني القناويه لازم لها الكسرة خميره. نروحوا حباباتي هكذا واش نديروا، حبيت نقسم معكم باه تشوفوها كامله، يعني الكروس اللي درتهم كامل. القناويه تاعنا جات خاطره ما شاء الله، الكسيره جاتنا ما شاء الله. راح نروح نسربي لهم، نحط لهم يتعشاو حباباتي. وهكا نكون عقبت معاكم نهار كامل في تنظيف وفي تدبير عطيتها لكم وفي وصفه القناويه. واكيد البنات الوصفة بالتفصيل حتلقاوها على قناتي الثانيه، يعني فيديو مطول كامل على كيفاه نخدموا القناويه بالتفصيل. حبيباتي ان شاء الله اني نكون فدتكم بالفيديو هذا ولو بالقليل. شوفوا القناويه تاعنا البنات كيفاه تيجي خاطره وجات بنينه، يعني بنه تمنيتكم انكم كامل تذوقوها، جربوها واكيد رايحين تدعيوا لي بالخير. هكا ما بقى لي غير نقول لكم حباباتي نتلاقاو في فيديو جديد، في وصفه جديده، في تدابير جديده، في روتينات جديده ان شاء الله. الى الملتقى ان شاء الله، سلام.